بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. جبت لكم اليوم موضوع مهم، وهو كيفية الاطلاع على نتيجة البكالوريا فور الإعلان عنها، خصوصا أنه مبقاش بزاف والوزارة تفرج على النتائج إن شاء الله. دونك كتنتظرنا تقريبا واحد 3 أيام حتى 4 أيام باش الوزارة تقوم كما أعلنت في البلاغ ديالها بالإفراج على النتائج يوم 15 يوليوز. الفيديو ديال اليوم كيشرح لكم كيفاش انكم تطلعوا على النتيجه ديالكم وتعرفوا راسكم واش نجحتوا ولا لا، وكذلك دونك تقدروا انكم تعرفوا المعدل العام باش نجحتوا، وتقدروا كاريمون تعرفوا النقط ديال كل ماده على حده. دونك باش نعرفوا هذا الشيء كامل وباش نعرفوا هذه التفاصيل كامله، تبعوا معايا الفيديو الى الاخر. دونك اول حاجه اللي خصنا نعرفوا ان الوسائل الرسميه، دونك كنهضر على الوسائل الرسميه يعني الموثوق فيها من اجل الاطلاع على نقط البكالوريا، هي جوج. دونك جوج ديال لي سيت انترنت. نبداو بالاول وندوزو للثاني ان شاء الله. الوغ اعزائي التلاميذ، لو بروميير سيت انترنت باش نبداو هو لو سيت bac.men.gov.ma. دونك نعاود bac.men.gov.ma et je clique entrée. J'attends un petit peu le temps que ça charge. وكتلاحظوا كتحل معايا الواجهه اللي قدامنا على الشكل الاتي. دونك اول حاجه كتلاحظوا ان عندي الخانه الاولى المطلوبه هي رمز مسار. دونك كل واحد فيكم كيدخل رمز مسار ديالو. من اجل جوست دوني ليكزامبل غندير واحد رمز مسار اعتباطي، مثلا بي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك مور ما كندخل رمز مسار ديالي كيطلب مني المرجو ادخال رمز تحقق. في السنوات الماضيه كان كيعطيني صوره فيها دونك كتابه وكيقول لي نقل الكتابه. دونك دابا تطورت الامور واحد شويه، ولات عندي اون كابتشا اللي فيها جو نو سوي با ان روبو. كيخصني نجي لهاد لو كارو هذا، كنبرك على جو نو سوي با ان روبو وكيعطيني مباشره دونك علامه لا فيريفيكاسيون. ولا دي فوا يقدر يخرج لي مثلا صوره ويقول لي اختار مثلا جميع السيارات، وكنختار الصور اللي فيهم السيارات وكنبرك على فاليدي. دونك سا ديبون، دي فوا كيدوزني مباشره كيقبل مني انني جو نو سوي با ان روبو. شي مره كيعطيني ليطاب ديال التحقق. الا عطاك ليطاب ديال التحقق كتقرا السؤال شنو طالب منك وكتضغط على الصور وكتبرك على فاليدي. اون فوا كتبرك على فاليدي دونك كيعطيك مباشره هاد علامه ديال لا فيريفيكاسيون. دونك موراها كنبرك على كلمه بحث وكتخرج معايا بيان سور النتيجه ديال البكالوريا مباشره. دونك كيعطيني المعدل العام وكيعطيني دونك يقول لي مثلا كيخرجوا معايا ممكن انني نلقى 3 ديال لي ميساج. لو بروميير ميساج هو مبروك لقد اجتزتم اختبارات البكالوريا بنجاح، وكيعطيني المعدل العام. دونك الميساج الثاني كيقول لي دونك لم تجتازوا اختبارات البكالوريا، انتم مدعوون لاجتياز الدوره الاستدراكيه. دونك يعلمني انني عندي استدراكيه. والخيار الثالث لا قدر الله دونك يقول بانكم لم تتمكنوا من اجتياز اختبار البكالوريا بنجاح. الا كان هذا لو ميساج لا قدر الله يعني ان التلميذ دونك ما نجحش في اختبار البكالوريا بتاتا وما عندوش حتى الدوره الاستدراكيه. دونك هاد لو سيت انترنت ديال bac.men.gov.ma كيمكنني من الاطلاع على المعدل العام وعلى واش لا قدر الله الا ما نجحتش الدوره العاديه واش عندي استدراكيه ولا لا. اعزائي التلاميذ، غندوزو دابا مباشره نشوفوا الطريقه الثانيه اللي من خلالها كنقدر نشوف النقط ديال المواد كل ماده على حده شحال جبت فيها زائد المعدل العام. دونك من اجل ذلك دابا غندخلوا لو سيت انترنت www.تعليم.ma. دونك اون فوا جو كليك هاد تعليم.ma ça me redirige directement vers la plateforme مايكروسوفت، يعني كيديني هاد لو سيت المسطحه ديال مايكروسوفت. دونك هنا في المسطحه ديال مايكروسوفت كندخل الرقم ديال المسار ديالي متبوع باروباس تعليم.ma. دونك رقم ديال المسار هو الرقم
اللي كنكون خديته في وسط العام من المؤسسه واللي به كندخل المسار من اجل الاطلاع على الفروض ديال الاساتذه اتسيتيرا. دونك لا بروميير لتر اون لا مي اون مينيسكول، هي اون برينسيپ كتكون ماجوسكول، كتكون ان ماجوسكول، واخا تكتبوها ماجوسكول غتخدم داكوغ. دونك مي بور ايفيتي دي بلوكاج او كوا كو سوا فو ميو اننا نكتبوا لا بروميير لتر كيما كتشوفوا اون مينيسكول، وكنكتبوا رقم مسار كنتبعوه باروباس تعليم بوان ام ا وكنبرك على سويفون. موراها بيان سور كيطلب مني لو مو دو باس. لو مو دو باس دائما كنهضروا على لو مو دو باس ديال مسار. دونك كندخل لو مو دو باس ديالي. دونك اون فوا كندخل لو مو دو باس، باردون غلطت في لو مو دو باس. فوالا دونك اون فوا كندخل بلو مو دو باس كنوصل لهاد الصفحه هادي اللي فيها plus d'informations requises, utiliser un autre compte ou là en savoir plus. Tout simplement كنبرك على suivant. Une fois كنضغط على suivant كتخرج معايا هاد الصفحه هادي non perdez pas l'accès à votre compte وكيطلب مني بعض المعلومات. حنا دابا دونك ما غاديش ندخلوا هاد المعلومات هادي، tout simplement غنمشيو نضغطوا على annuler اللي كاينه هنا كما كتشوفوا. دونك اون فوا ضغطنا كيديني مباشره لاباج مايكروسوفت اوفيس بلي زوتي اللي فيها. دونك لوتي اللي كيهمني دابا اللي باغي نخدم به هو لوتي اوتلوك. دونك كنضغط على اوتلوك. دونك اون فوا كنفتح اوتلوك كنلقى هاد لاباج هادي اللي فيها هنايا لي زيميل اللي وصلوني. دونك مباشره فاش غيكونوا خرجوا النتائج ديال البكالوريا غنجبر واحد ليميل من الوزاره مصيفط هو الاول وفيه غندخل غنلقى النقطه. دونك دابا بما ان النتائج مازال ما كايناش غنوري لكم كيفاش كيكون هاد لو ميل هذا، ولكن ديال النقطه ديال الاولى بكالوريا اللي كانوا صيفطوا لي في الاولى بكالوريا. فوالا دونك هو هذا. دونك ريزولتا دو ليكزامان ريجيونال حنا غنلقاو ريزولتا دو ليكزامان ناسيونال هذاك اللي غيصيفطوا لنا، وغادي يقولوا لنا هنايا بان فوالا هادو هما لي ريزولتا ديالك. فوالا موين دو ليكزامان ريجيونال اني 2019 سيري بروميير اني بكالوريا كيعطيوك لو كود مسار، لو كود مسار ديالك كيعطيوك دونك التخصص ديالك والشعبه ديالك، وكيعطيوك لا موين يعني المعدل اللي جبتي في الاولى بكالوريا. ولتحت كتلقى لو ديتاي ديال المواد. دونك لا لونغ فرونسيز 15 25، انستركسيون اسلاميك تربيه اسلاميه 14 50، لونغ عرب 13، وليستوار جيوغرافي 10 ونص. دونك هكا كنقدر انني نطلع على التفاصيل ديال نقط المواد اللي حصلت عليها في الامتحان الوطني بنفس الطريقه اللي كاينه عندي دابا. هذا ديال الجهوي بيان سور، مي الوطني حتى هو كيكون بنفس الطريقه. دونك كما قلت كيتبدل غير هاد ليكزامان ريجيونال كتولي ناسيونال، لو كود مسار ديالك كيبقى هو، لا سيري كتبقى هي، ولا موين ريجيونال دونك كتولي لا موين دونك دو ليكزامان ناسيونال اني 2020 غيعطيوك لا موين المعدل العام وغيعطيوك التفاصيل ديال المواد كل ماده على حده. دونك وهكا غنكون قدرت انني نطلع على النقط ديالي كامله الخاصه بالامتحان الوطني للبكالوريا. الوغ دونك هادو هما جوج طرق اللي ممكنه من اجل الاطلاع على النقط. كما قلت في الاول بان الوزاره حاطه جوج ديال القنوات ديال الاتصال الرسميه اللي من خلالها ممكن انك تطالع على النقط ديالك. اولا دونك المسطحه ديال bac.men.gov.ma. دونك ثانيا عندي www.تعليم.ma اللي كتديني الاوفيس مايكروسوفت واللي من خلالها كندخل اوتلوك. دونك هادو هما الطرق الاساسيه والرسميه كما قلت اللي كاينين، وحده كتمكنني نعرف واش نجحت واش ما نجحتش وشنو هو المعدل العام ديالي، واش عندي استدراكيه لا قدر الله ولا ما نجحتش كاريمون. والثانيه كتعطيني التفاصيل ديال النقط ديال المواد كل وحده على حده في حاله النجاح.
دونك هكا غادي يكون الفيديو وصل للنهايه ديالو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الطريقه. ما بقاش بزاف، بقات ان شاء الله واحد 4 ايام ويبانوا النتائج ديال البكالوريا حسب دونك الموعد اللي مقراه الوزاره اللي هو 15 يوليوز. كنتمنى من قلبي دونك اي واحد كيشوف هذا الفيديو يفرح بالنجاح ويفرح بالمعدل اللي كيتمنى، ويتوج السنوات الدراسيه ديالو كلها بنقطه مميزه اللي تمكنه انه يدخل لاحدى المدارس اللي كيحلم بها. الله يوفقكم كاملين، دونك الله يسهل على الجميع. Pour ma part, je vous dis merci d'avoir suivi cette vidéo et je vous dis à la prochaine dans une nouvelle vidéo. Salam alaikum.